السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في فيديو جديد على قناتي. واليوم غادي نقترح عليكم لي لازاني أو لازانيا الإيطالية الأصلية. إذا كنتمنى أن الفيديو ينال الإعجاب ديالكم، واللي باقي ما اشترك في القناة ديالي يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد في قناتي. إذا غادي نبداو على بركة الله، ونتمنى الفيديو انه ينال الاعجاب ديالكم وتبارطاجيوه مع الحباب ديالكم وصحاب ديالكم، وما تنساوش لي لايك ولي كومونتير. اذا غادي نبداو على بركه الله، غادي ندوزو المقادير وطريقه التحضير ان شاء الله. هنايا غادي عندي الكفته، عندي هنايا مطيشه محكوكه، فرماج محكوك، قزبر معدنوس، بصله مشلطه عفوا، وخيزو محكوك. وعندي هنايا هاد لي بلاك ديال لي لازان. هاد الصفرين كنغليوهم في الماء، اما البيضين ما كيغليوش. عندي هنايا زيت العود، شويه ديال الثومه، خرقوم، تحميره، سكينجبير، بصل والملحه. اذا اول حاجه غادي ندوزو طريقه لاصوص ديالنا ديال الكفته. هي الاولى كنديروا البصله تشحر لينا مع شويه ديال الثومه وشويه ديال زيت العود. هكذا في المقله غنشحروهم مزيان. غادي نضيفو العطريه، هنا غادي ندير الملحه، غندير الخرقوم بلدي، وغادي ندير هنايا البزار وتحميره او فلفل احمر، سكينجبير. غادي نخلطو كلشي يتشحر مزيان، وعاد غادي نضيفو خيزو هكذايا محكوك. من بعد غادي نضيفو ديك الكفته اللي تشحر لينا البصله وخيزو، نضيفو ليها الكفته ونفرطوها هكذا مزيان، نخليوها تشحر. اذا بعد ما درنا الكفته ديالنا وزدنا ليها ديك مطيشه المحكوكه وخليناها تشحر مزيان، غادي نضيفو ليها هنايا الربيع والمعدنوس مقطعين. يعني الحشوه خاصها هاد المطيشه والخيز والكفته خصهم يتشحروا مزيان. وغادي نضيف لهم هنايا واحد المعلقه ديال مطيشه الحك، نسيت ما قلتهاش لكم مع المقادير، وصافي. وغادي ندوزو لي بلاك ديالنا او المقارونيه ديالنا ديال لي لازاني. انا درت الماء غلا، غادي ندير شويه ديال الزيت والملحه. يعني هاد لي باط الصفرين هما كيديروهم يتغلاو، اما البيضين حيت كاينين جوج الانواع والبيضين ما كيتغلاوش، هادو ضروري اننا نغليوهم. كما كتلاحظوا كنديروا الزيت باش ما يتلصقوش لينا، وغادي نديروا ليهم نص طيبه، يعني ماشي يطيبوا تماما ولكن غادي ندير لهم نص طيبه وصافي. نخليهم هنايا يديروا لنا نص طيبه. ندوزو للبيشاميل. عندي هنايا 2 معالق ديال الزبده غندوبوها، بعد ما تذوب لينا غادي نضيف لهم 2 معالق ديال الدقيق. كما كتلاحظوا ديك المقارونيه مره كنبقى نقلب فيها باش ما يتلصقوش لينا في الماء. اذا هنا بعد ما ذابت لينا الزبده غنضيف ليها هكا 3 المعالق هكا ديال الدقيق، نخلطوه مزيان. وغنضيف نص سيطرو ديال الحليب او 4 الكيسان ديال الحليب. انا درت هنايا 4 الكيسان ديال الحليب. وغادي ندير الملحه، يعني الملحه على حسب الذوق. وغندير البزار تا هو على حسب الذوق،
وغادي ندير شويه ديال الربيع. انا البيشاميل عزيز لي، عزيز ليا فيه يكون فيه الربيع. اذا غادي نخلط كلشي حتى يعقد لينا هاد لا بيشاميل، ونخليو المقرونيه ديالنا حتى هي طيب، وغادي نستفها في شي بلاطو وندوزو طريقه تحضير هاد لازانيا. كما كتلاحظوا البيشاميل كيف كيجي، كناخذوا هكذا المول ديال الدجاج، كنديروا شويه ديال لا بيشاميل القاعده ديالو، وغادي ناخذ دوك المقارونيه اللي طيب نص طياب كما كتلاحظوا، كنستف واحد الطبقه كما كتلاحظوا في الفيديو، وغادي ناخذ ديك الكفته ولا صوص طوماط، غادي نديرها حتى هي طبقه ثانيه، يعني طبقه رقيقه ما تكونش غليظه بزاف. وغادي ناخذ لاصوص بيشاميل، غندير شويه من الفوق كما كتلاحظوا، وغادي ندير طبقه ثالثه ديال لي بات. الطبقه الثالثه غنديروا فيها لي بات، ماشي الطبقه الثالثه ولكن هذه الطبقه الثانيه ديال لي بات. وغادي نديروا نفس العمليه، نديروا الكفته ولا صوص طوماط، وغادي نسرحها مزيان. وغادي ندير لاصوص بيشاميل، وغادي ندير الطبقه الاخيره ديال هاد لي بات. يمكن لكم نتوما تحكموا في الطبقات كيف ما بغيتوا، يمكن لكم تزيدوا على الطبقات اللي درت مازال من الفوق، ولكن انا اكتفيت على هذا القدر. المهم غادي نستف هاد لي بات، وغادي نكب داك لاصوص بيشاميل من الفوق كله حتى يغطي لينا لي بات. وغادي نجيب الفرماج المحكوك، غادي نديرو من الفوق وندخلو في الفران حتى يطيب لينا مزيان ويتحمر، ونقدموه بالصحه والراحه. كتجي هاد لازانيا رائعه وزوينه وعزيزه على الاطفال والكبار والصغار. اذا غادي ندخلوها الفران طيب لينا وندوزو باش نشوفوا كيفاش كتكون ان شاء الله. اذا ها هي لازانيا كما كتلاحظوا بعد ما تحمرت ليا وطابت وكملت الطياب ديالها في الفران، كتجي على هذا الشكل، يعني كتجي معلكه وبنينه بزاف. يعني نقطع لكم واحد الطرف، هي مازال سخونه، كتجي على هذا الشكل، كتجي معلكه وزوينه. نتمنى الفيديو انه ينال الاعجاب ديالكم، وجربوا هاد الوصفه راه كتجي زوينه وبنينه بزاف. وتبارطاجيو الفيديو مع الحباب ديالكم وصحاب ديالكم، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.